لقيت شي غيرك جوايا ومعايا، احساس حبيبي هيعيش للنهاية. من ليلة دي لا لا، ليلة دي لا لا، ليلة دي لا لا، ليلة دي لا لا، من ليلة دي لا لا، ليلة دي لا لا، ليلة دي لا لا، من ليلة دي. حبيتي؟ أول شيء وين نصك الثاني؟ فل؟ اشتقتي له؟ ما بتحكي، ما بس بتغني بالأكاديمية؟ شو خبريني، شو اعطيني شوية، يعني أنت شو برأيك بهال performance؟ okay حلو. ايه حنان نمزح نحن، شو بك دغري صار في بكي هلا؟ ما بدنا اياكي تبكي. شو؟ متضايقة؟ بلا ما احكي؟ حنان شيء ما بدي اضايقك، انا عارفك انك متضايقة من جوا، انا مش جاي يعني مثل ما بيقولوا حط زيت على النار او زيت الهيدا، بس بدي اقول لك اياهم بغير طريقة، كاتبهم انا هن شوي negative بس رح اقول لك اياهم بطريقة سلسة. انا بالنسبة لي هيدي performance اسمها عييت مش مغنى يعني، بس لانه كانت عالية علي. I know انا عارف انه عالية، بس اكيد عالية عليك، عالية على الكل، عالية علينا كمان. انا بدي اقوله انه في فرق بين واحد يغني طبقه عالية بدون ما يعيط، يعرف كيف يعلي ياخذ منطقة العالية بدون ما يصير في هالنوع من العيط، يعني توصل لمحل بغنيه بتنزعجي منها لانه فيها عيط. طريق المغنى العالي فيك تغنيه بدون عيط، هذه هي تكنيك بيعلموك اياها، هي موجودة يعني المفروض تعرفيها اكيد، صرت بمحل شوي advanced بالاكاديميه، لازم تكوني تعرفي كيف ما تعيطي تغني. okay. بين ضعفك بالمغنى، ال control على ال register ات العالية، يعني على ال timbre العالي عندك، على ال register العالي ما عندك control عليه، بعدك ضعيفة مش متمكنة منه. بهيك مرحلة متقدمة من ال program او من اللي انت وصلتي له بهالاكاديميه، عيب يكون عندنا هيك ضعف هالقد بال performance، يعني لازم يكون عندي control. كيف control على النوتات الواطي؟ لازم يكون عندي control على النوتات العالية بذات الشيء. المرحلة اللي وصلنا لها نحن بهذا وصلنا له هلا بهال saison، انه ال control الواطي والعالي لازم يكون تقريبا عندنا ذات ال control عليهم، ذات طريقه المغنى، ذات ال technique، technique متمرسه شوي. ما عندك اياها، بينتي انك يعني في lack بعد، في عندك شيء ناقص بالاداء تبعك، بده شغل. ما اذا بقى بتلحقي بهالسنه اكثر من هيك ما فيني اقول لك. يعني اذا كل هذا الشيء ببين معنا كان باول program مش باخره، انت هلا بلشتي تجتهدي بس غلط، كان لازم اجتهادك يكون بلش قبل لتوصل لمرحلة شوي advanced. انت هلا بالنسبة لي لازم تكوني باول program مش باخر program، هل انت فيه هلا؟ هلا ركزتي وهذا الشيء ضدك، ما منه معك، ركزتي بينتي انك عم تشتغلي على حالك. ثاني غنية هلا بنشوفها، رح مش علق عليها هلا، رح علق عليها بعد شوي، بس رح اقول لك انه بهاي الغنية العالي تبعك كثير كان عيط مش مغنى، وكان في كثير نشاز، ما بكذب عليكي يعني، لما ما بدي سيرك كثير بدي خبرك الحقيقة، في نشاز كثير، كمية نشاز عالية، ومش على النوتات العالية، على النوتات الواطيه، يعني منك مرتاحة. ليكي صعب تبلش ال prime انت او وحده تغني كمان، خلينا ناخذها فوتة المسرح، اول شيء انت تغني كمان منا هينة، على طول الفوتة اول شيء، اول غنية بال show بده يكون فيها ال track القوية وهالانزعاج واضح منك، عم جربي تخبي. عندك شغله ما بحبها حنان كثير بتعمليها، بدي اقول لك عنها، كنت بتاني غنية مبينة اكثر، حقول لك عنها هلا. هي عندك حركة بوجهك بتعمليها، بتصير هيك متفاجئه، بتعملي بتفتح تمك، مش حلوة كل الوقت، مش حلوة يعني. grimace مش مطلوبه منك، صار عندك مثل تيك يعني، مثل عادة. انتبهي لها، مش حلوة. okay. يعني بتنزع لك وجهك، بتنزع لك جمالك، ملامحك، خليكي natural بلا grimace كثير على، و specially بالمغنى.